أيضا التفات أيضا في الرواية مطولة، نأخذ جزء منها أيضا لابد نشير إليه، أنه تعلمون تفاصيل القصة لا حاجة إلى دخولها. ذهب وركب في السفينة فساهم فكان من المدحضين، ألقاه إلى الحوت التقمه، ألقاه على الشاطئ، الله تعالى أنبت عليه شجرة من يقطين. هذا كله معروف التفاصيل. في الرواية يقول لما ألقى الحوت النبي يونس عليه السلام على الشاطئ مريضا ضعيف البدن، وأنبت الله عليه شجرة من يقطين ليتغذى منها ويستظل بها، فلما أن قوي يونس واشتد بعث. هذا يستحق البحث، ما هي حقيقة الفوائد؟ الأطباء مدعون لذلك، كنا نستفيد من الالتفاتات. ما هو السر في شجرة اليقطين هذه حتى تكون فدع غذاء وعلاج لمثل هذا الرجل الضعيف البدن الذي قضى مدة في بطن الحوت وخرج منهك القوى، وإذا بشجرة اليقطين يستعيد قواه وكذا. تحتاج المسألة أهل الاختصاص أن يحللوا يعني والأدوية والعلاجات منين اشتقت، من هذه المواد والنباتات الموجودة، بعد أن يلتفت الإنسان إلى أسرار فيها. محل الشاهد يقول فلما أن قوي واشتد بعث الله دودة فأكلت أسفل القرع، هاي شجرة اليقطين، فذبلت القرعة ثم يبست، فشق ذلك على يونس. شجرة يأكل منها ويستظل بها، فقدها رأسه، فشق ذلك على يونس فظل حزينا، فأوحى الله إليه ما لك حزينا يا يونس؟ قال يا رب هذه الشجرة التي تنفعني سلطت عليها دودة فيبست. هنا جاء الدرس إلى يونس عليه السلام من رب العالمين. يونس إلى الآن ما يدري أن قريته رجعت إلى الله وكشف عنها العذاب وأمورها بخير والناس مؤمنون. قال يا يونس أحزنت لشجرة لم تزرعها ولم تسقها، ما تعبت بها ولا شقيت بها ولم تعن بها، ما بلغك فدعنا. حزنت أن يبست حين استغنيت عنها، مش وقت يبست، بعد أن استغنيت واستعدت قواك وأنت أصلا ما تعبان بها كل شيء. ولم تحزن لأهل نينوى أكثر من 100,000، أردت أن ينزل عليهم العذاب تهلكهم بدعوة. أنت شجرة لا تعبت بها ولا سقيتها ولا زرعتها، وما يبست إلا بعد أن استغنيت عنها، تحزن هكذا ولا تحزن ل100,000 أو يزيدون كما تذكر الآية الكريمة، 100,000 أو يزيدون، وتريد بدعاء واحد يقضى على كل هؤلاء بجرة قلم. ما حزنت عليه. ولم تحزن لأهل نينوى، درس في سمو أخلاق الإنسانية والتعاطف مع الآخرين. ولم تحزن لأهل نينوى أكثر من 100,000، أردت أن ينزل عليهم العذاب. إن أهل نينوى قد آمنوا واتقوا فارجع إليهم. لا تغيرت الأمور. فالآية الكريمة إذن نريد أن نأخذ منها هذا الدرس بأنها تقدم علاجا شافيا لكثير من مشاكلنا ومعاناتنا والابتلاءات التي تمر بنا وتؤلمنا، وندعو الله تعالى أن يخلصنا منها. الآية تقول الحل بأيديكم، طرف الحل بأيديكم. بالتأكيد الله تعالى هو مسبب الأسباب، لكن بيدكم الحل. فإن جملة، لا أقول كل البلاءات لأن سيأتي الالتفات إلى ذلك، جملة من هذه البلاءات والصعوبات والمعاناة التي تمرون بها تستطيع أنت أن تدفعها عن نفسك بنفسك، كما فعل قوم يونس هكذا.